عندي برشا ما حكيتش معاكم يا جماعة. نحب نحكي في نقطة نقطتين ولا نقولوا ثلاثة نقاط ونمشي على روحي. باهي، بلاد هذايا قطر، ان شاء الله يا ربي، والله لا اني نهز في القفه ولا حتى شيء، بالحق بلاد هذه من اللي جيتها شفت كان الخير فيها. كي تبدا ماشي هكا مستوي، ما عندكش الزايد في البلاد هذه، توصل اللي تحب عليه. بلاد الاحترام، بلاد التقدير، بلاد النظافه، بلاد النظام. كي تجي تعيش في قطر ما تنجمش تعيش في حتى بلاد اخرى. هاني مشيت l'Europe، مشيت، انا قبل كنت نقول مستحيل نعيش في ال pays du Golfe، مستحيل نعيش في الخليج، مستحيل. وحتى كي جيت هوني من الاول كنت قلقت، ولبسنا ودنيتنا في تونس مش كيما هوني. هوني الاحترام وبرشا حاجات، معناها حتى باش تدخل المول تنجمش تدخل لابسه عريان وكل شيء. من بعد استنست شوية شوية، أكل ذرة الإيمان اللي في وسطك تتحير. جوامعهم ياسر مزيانة، تخليك تحب تمشي كل مرة تمشي الجامع باش تشوف قداش مزيانين. قريبة للسعودية، يعني تلقى روحك ماشي تعمل فيها عمرة. à part اللي هوني يحترموك، تكون محترم يحترموك، تخدم بصدق بقلب ورب، ربي لا يزي، ربي يعطيك من خيره ويرزقك. وزيد البلاد اللي هوني تشجعك، معناها تشجعك باش تعمل فلوس، باش تكون، باش تخدم على روحك، باش تتفرهد. تحب تسافر ساهلة ماهلة. الحمد لله يا ربي، صبرت ونلت ودعيت ربي وربي استجاب لي. الحمد لله يا ربي، اللي تمنيته ودعيته ربي استجاب لي فيه. علاش؟ خاطر نيتي صافية، على خاطرني عمري لا غدرت ولا كذبت ولا خنت ولا هنت ولا طيحت قدر عبد ولا تعديت على عبد جملة. حتى يتعدى علي ويقولوا حسبي الله ونعم الوكيل، وربي يوريني في الدنيا. ربي توا لا يخلص بالحاضر، عرفتوا كيفاه؟ هكا ما تقعدش تستنى برشا. الحمد لله على كل شيء، وعلى النعمة اللي أنا فيها، وعلى راجلي، وعلى كل شيء، كل شيء، على خدمتي وعلى تربيتي وعلى كل نعمة أنا فيها. ألف حمد وشكر يا ربي. أحمدوا ربي يزيدكم. واقرأوا سورة الأنبياء بعد كل صلاة الفجر، ودعوا اللي تحبوا عليه وربي يستجيب. والله هذه عن تجربة. حاولوا كل يوم اقرأوا سورة، اقرأوا سورة البقرة. دي سورة البقرة تغير لك حياتك، كل معجزة. انتوما الناس تبع فيا تعرفني أنا باش تعديت، وقفت على ساقي كان بالقرآن والصلاة وبالصبر، واللي تمنيته لقيته الحمد لله. انا فرحانة برشا، حبيت نعطيكم هذه الفرحة نتاعي وال good vibes نتاعي، هكا ننشر الفرحة، ننشر الحاجات المزيانه، وخلي ايمانكم بربي قوي، وخليكم ديما متاكدين اللي ربي باش يعطيكم. ما تشكش حتى 1%. انا ريت حتى مثلا يقولوا لي اليوم شنو نعمل termination، okay الارزاق في بيد ربي، ربي اكيد مخبي لي حاجة احسن من الخدمة اللي انا فيها. ديما هكاك معناها نحكيكم فرضا الله لا يقدر، بس نحكي لكم معناها خلي ايمانكم بربي قوي. صلي واطلبوا ربي وقراوا القران واعملوا الخير وتمنيوش الشر وتعملوش الشر وما تلقطوش دع الشر وتفكروني. نحبكم برشا les mamours de mamour de يايا.